النهارده هنعمل الجليز. ازاي نقدر نعمل الجليز اللامع ده اللي بيحلي التورت بتاعتنا؟ بجد تورت فخمة جدا، من احسن وارقى الكيكات او التورتات اللي هي تورت الجليز. زي ما احنا شايفين الجمال، بجد كل تفصيلة فيها لوحة فنية. النهارده هنتعلم نعمل الطريقة ازاي، وبجد مفيش ابسط ولا اسهل من كده. يلا بينا على المكونات. معايا كوباية وتلت مية، نص كوباية كريم شانتيه، نص كاكاو، نص سكر، معلقتين عسل جلوكوز، وعندي 400 جرام شوكولاتة، وعندي 5 جرام جيلاتين متدوبين في 20 جرام مية. هبدأ الأول أنزل بالمية بتاعتي، وبعد كده السكر. هبدأ أقلبهم على نار هادية لحد ما السكر بتاعي يدوب كله، وحط كمان معاه المعلقتين كبار من العسل الجلوكوز، وابدأ اقلبهم كويس لغاية ما السكر يدوب عندي. انا مش بكون معليه النار خالص، انا مش عايزة درجة الحرارة الخليط ده يغلي، انا مش عايزاه يغلي خالص. هبدأ اقلب لغاية ما كل السكر بتاعي يدوب، وبعد كده هنزل بالكريمة. المفروض الجليز الاصلي او الوصفة العالمية طبعا بنستخدم لها كريمة خفق سايلة، انما ده الجليز ده جليز اقتصادي. وبعد كده هضيف الكاكاو. الوصفة دي ينفع ان احنا نستغنى فيها عن الشوكولاتة، بس طبعا المقادير بتختلف، وطبعا هننزل وصفة تانية اقتصادية للجليز اللي من غير شوكولاتة. هبدأ اقلب كويس جدا الخليط ده، اسيبه يسخن شوية لكن ما يغليش، عشان لما اجي ادوب فيه الشوكولاتة انا مش عايزاها تتحرق وتفصل مني وتخرز. خلاص كده انا في المرحلة دي هطفي النار، وابدا ابدا ما خليش درجة الحرارة الخليط تغلي، لان ده درجة الخليط لما يغلي بيخلي الشوكولاتة تتحرق وتفصل وتخرز مني، ومش تديني القوام ولا الملمس اللي انا عايزاه. شايفين شكل الجليز بعد ما كل الشوكولاتة دابت؟ بجد قوام رائع جدا، انا ما حطيتش زبدة ولا حطيت زيت ولا اي حاجة، ده لمعان من العسل الجلوكوز والشوكولاتة، فخلالي الصوص او الجليز بالطريقة الجميلة دي. احنا شايفين لسه وهو ساخن، وشايفين القوام بتاعه واللمعة رائعة جدا. كمان لما يبرد هيبقى القوام هيتقل اكتر ويبقى احسن. استنى لما الخليط يهدى شوية واضيف عليه الجيلاتين بتاعي. ال5 جرام دول بدوبهم في 20 جرام مية، ممكن احطهم وممكن ما احطهمش، بس انا لو عايزه الجليز بتاعي يكون قوامه يعني تخين حاجه بسيطه او ماسك نفسه اكتر شويه، بحط عليه الجيلاتين. ممكن استغنى عنه لان انا يعني ابرده، بس طبعا هو النتيجه بتكون احسن لما احط ال5 جرام جيلاتين. طبعا لازم اصفيه، وظيفه هنا التصفيه علشان اي فقاقيع او في اي يعني حاجات تخريزه او من السكر او من الكاكاو ما تنزليش في قلب الجليز. انا عايزه الجليز ناعم مرايه. شايفين انا شايفه نفسي اهو، شايفه شكل المصفى باين جدا، كانها السطح بتاع الجليز كانه مرايه. شايفين؟ مرايه مرايه حقيقي يعني، كمان هي الاضاءه كمان مش مبينه اكتر، لكن هو في الحقيقه مرايه. طبعا لازم اكون مفرزه الكيكه بتاعتي في الفريزر قبل ما اشتغل في اصب الجليز، لازم على الاقل نص ساعه في الفريزر، او ساعه، او من ساعه لساعتين في التلاجة. طبعا اهو شايفين الجليز لامع رائع جدا جدا جدا. وطبعا الجليز بيليق معاه كده خاصية السبايدر افكت، او الالوان اللي هي متداخلة ببعض دي اسمها السبايدر افكت. شايفين الجمال؟ بجد حاجة كده روعة. اهو احنا بكون حاطة الالوان بتاعتي على السكينة، وانا قبل كده عملت لكم الالوان دي، وهنعمل مرة تانية الالوان دي ازاي نعملها بالتفصيل الممل. شايفين؟ بقعد كده اهز كده القالب الكيك بتاعي، التورتيه بتاعتي، لغايه ما كل الالوان بجد تحفه تحفه تحفه. والسبايدر افكت دي رائعه، بتخلي الكيك بتنقلها في حته تانية خالص، بتديها مظهر جمالي روعه. طبعا عشان اكمل اللوحه والتابلو الجميل ده، طبعا انا بنقل الكيكه بقى على بورد يكون نظيف شويه، او بورد جديد تماما ما فيهوش اي شوكولاتات ولا اي حاجه. وطبعا هحط عليها بقى، هزين كمان، اضيف ورقة دهب، بيدي رونق وجمال وشياكة وفخامة للكيك دي.
او التورتايه دي. هي فعلا مش محتاجة فعلا حاجة، هي اصلا كده لوحدها يعني، لكن بنزود شوية جمالها واناقتها بجد رائعة. نحط طبعا، نحاول نحط ورقة دهب كده موازي للخط اللي هو في الأطراف كده الليل. طبعا هي بيلزق بسرعة، ففي واحدة راحت ماشية لوحدها كده مفيش مشكلة. نكمل كل الخطوط ونحاول نحطهم جنب بعض او مش جنب بعض قوي، مفيش مشكلة. دي حسب ما احنا بنرتاح او التزيين بتاعنا، دي حاجة يعني يعني بتيجي كده هاند ميد، او بتبقى بتختلف من حد للتاني او من شخص للتاني يعني. فما فيش شوية مشكلة. شايفين بجد حاجة كده تابلو رائع. دي يعني مش هنقول ان هي كيك، لا بجد، وتداخل الالوان بجد. السبايدر افكت ده بيدي تأثير رائع للكيك. وهنا ده الشكل النهائي بعد ما خلصت. شايفين مفيش احلى ولا اطعم من كده. عايزه اقول لكم الكيك من جوه خرافيه، وبجد شكل ومضمون، وبجد حاجه مفيش اروع من كده. طبعا احنا ممكن نستخدم الشوكولاته تكون افتح شويه، وده التأثير بتاعها. شايفين ده الشوكولاته بتكون بالحليب، وبجد جربوها والف هنا وشفا.